مزيكا. يا جعفر تعال اتفرج معايا. على أميرنا الوحيد هيدا أمير أصلي ومش تقليل كلي شوفه مقصوص وسعيد وسع أهوك القيمة وقبها هتفوه ده شيء أكيد أمير علي ملوش مثيل علي يا بابوا احترموه يلا بجلوه وانحنوا أمير مش عايزة كلام يستاهل تعظيم سلام وتعالوا شوفوا القبة كلها فيه أمير علي ملوش شبيه علي أبوا إيده حديد رأيه سديد حكيم نبيل ده عشق عميل شجعان يهزم جيش من الفرسان ويقول ابعتوني كمان ده أمير علي سمة حلوين بقولك ايه ريشهم يهدي ولما تشوف حيوانات المفترسة عددهم في الامون ومهما تكون من الخرقان لحد الفيل امير علي شكله جميل علي يا بابا ما شاء الله اموي الله انحني لي رايح لقصر السلطان راكب له فيل مش مصاب يلا اتفضلوا بأخلاق أمير علي عنده الروح من أفريقيا ومن آسيا كل يكون مني ونور الهوية عنده قدم عشان وجوالي ومزين قوي الدب ومزين ومؤدبين عشان كده هو يا ناس عدى كل المسافات تلاقي مع الافيال تلاقي من حلوة